لاول مرة نجرب الدولمه وجات بزاف بنينه، tellement عجبتهم لي في الدار، قالوا لي دوكا تسقينا ما نستناوكش كامل تصوري. الا كنتي مبتدئة سيفي la vidéo باش تحضريها. اول حاجة في عندنا في كوكوط نديرو الزيت، غير يسخن الزيت ندير morceau لحم ولا واش عندكم. انا درت رقبة كانت بقات لي من العيد، زدت سكرفشت عليها حبه بصل اللي تكون كبيرة، المعدنوس، ونقلوها هكايا شوية. نزيدو عليها التوابل اللي درت فيها قرفه، فلفل كحل، وبلا ما نساو الملح باش يبننا الماكلة. نكملوا نقلو مليح هاد المكونات مع بعضهم ونخلوهم بجهة كي يتكتكو قبل ما نغلقوها. من جهة واحدة اخرى كنت غليت الكرومبيط وجيت نحضر la viande hachée اللي درت فيه البصل، معدنوس، البيض، تانيك الملح، فلفل كحل والقرفه. باش يجيكم طري ديروا زيت ولا زبدة على حسابكم انتوما. زدت درت الحميصه ما كانتش عندي طيبة يتما درتها من الاول، ووقت غلقت عليها la cocotte حتى يطيب لي اللحم. موراها تاني وجدت هكا درت البطاطا، القرعة والكرومبيط، وانتم ديروا واش حبيتوا في الدولمه تاعكم. وباش يجيكم شباب وبنين اقلوهم الخضرة تاعكم هكايا في الزيت باش يجوكم بنان في البيض وشوية معدنوس، وقلوهم يجوا بزاف بنان. normal ديك القرعة تاعنا داخل la cocotte انا قسمتها على زوج. الدولمه تحب انها تطيب في حاجة تكون شوية واسعة، قسمتها هكا على زوج، نص درتو من الكوكوطه ونص درتو في طنجره. وهاي لي كيفاش جات. بقى هذاك ال viande hachée تاني درتو des boulettes، بقات نديرو هكا في المرقه تاعو. وهاي لي كيفاش جات. ما تنساوش تخلوا لي رايكم في les commentaires وديري لي j'aime و abonnez. bye، نتلاقاو في recette جديدة. شوفوا ال viande hachée كيفاش جا.